അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ബിസ്മില്ലാഹി മാഷാഅല്ലാഹ് ലാ ഖുവത ഇല്ലാ ബില്ലാഹ്. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ വഅലാ ആലി സയ്യിദിനാ വമൗലാനാ മുഹമ്മദ്. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. പരിശുദ്ധമായ പോളിഷിയാക്കപ്പെട്ട സ്വലാത്തുകളുടെ കൂട്ടത്തിൽ ഒരു വെറൈറ്റി ആയി നിൽക്കുന്ന സ്വലാത്താണ് സ്വലാത്തുൽ ഫാത്തിമിയ്യ. ഫാത്തിമ റളിയല്ലാഹു തആല അൻഹയുടെ സ്പെഷ്യൽ സ്വലാത്ത്. ഈ സ്വലാത്ത് കൊണ്ട് ഒരുപാട് ഗുണങ്ങൾ ഈ ലോകത്ത് വെച്ച് തന്നെ, പരലോകത്തും ഖബറിലും കിട്ടും, അതിൽ തർക്കമില്ല. ഈ ലോകത്ത് വെച്ച് തന്നെ കിട്ടും. അതിൽ ഏറ്റവും വലിയ ബെനിഫിറ്റ് ആണ് സാമ്പത്തികമായ വരുമാന മാർഗത്തിൽ ബർക്കത്തുണ്ടാവുക. കടങ്ങൾ, വലിയ ബാധ്യതകളിൽ വിഷമിക്കുന്ന ആളുകളുടെ ബാധ്യത തീരുക, വലിയ പോളിസിയാണ്. തെറ്റുകൾ പൊറുക്കപ്പെടുക, ശഫാഅത്തോട് സ്വർഗത്തിൽ പോകുക, പുണ്യ റസൂലിനെ കാണുക സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. എല്ലാ ഭാഗ്യം കിട്ടുന്ന സ്വലാത്താണ് സ്വലാത്തുൽ ഫാത്തിമിയ്യ. ആ സ്വലാത്തുൽ ഫാത്തിമിയ്യ മുടങ്ങാതെ ഡെയിലി കുറച്ചെണ്ണമാണെങ്കിലും ദായിമാക്കിയാൽ ഈ ഫضലൊക്കെ നമുക്ക് കിട്ടും, ശ്രേഷ്ഠത കിട്ടും. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. അതുകൊണ്ട് ഇന്നത്തെ മജ്‌ലിസിൽ നമ്മൾ സ്വലാത്തുൽ ഫാത്തിമിയ്യ ചൊല്ലാൻ പോവുകയാണ്. റാഹത്തായി എന്തുദ്ദേശം ഉണ്ടെങ്കിലും എന്ത് പ്രയാസം ഉണ്ടെങ്കിലും അതെല്ലാം കൽബിൽ വെച്ചുകൊണ്ട് തന്നെ നമ്മൾ സ്വലാത്തുൽ ഫാത്തിമിയ്യ ചൊല്ലാം. എല്ലാവരും എൻ്റെ കൂടെ റാഹത്തായിട്ട് ചൊല്ലാം. اللهم صل على النور واهلي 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 اللهم صل على النور واهلي
واهلي اللهم صل على النور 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 واهلي
واهلي اللهم صل على النور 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 واهلي
اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي
اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم صل على النور واهلي اللهم
اللهم صل على النور واهلي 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 اللهم
صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل على النور واهله اللهم صل
صل على النور واهلي اللهم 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 صل على النور واهلي